رسالتي إلى ولد يسري من خلال المنبر هذا تفتح لي مش نبعث رسالة إلى ولد يسري. رسالتي لولد يسري أني معتز به شديد الاعتزاز. بوك وعائلتك معتزة بك، ونجم نسمعوا يا جماعة كل اللي يسمعوا فيه أنا باسمهم نقول يسري الشعب التونسي وقوى الحية معتزة بك حقيقة الاعتزاز. ورسالتي الثانية اللي كنت نقول لك قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. والله لا يجم حتى حد ينقص لك ولا لحظة من عمرك ولا يزيدك من عمرك. والله لو اجتمعت الدنيا كلها باش تنفعك بشيء ما كتبه لكش ربي الله ما يجيكش ما تنفعكش. ولو اجتمعت الدنيا كلها باش تضرك بشيء ما كتبه لكش ربي ما تنجمش تضرك. انت بعثت لنا رسالة وقلت لنا خذوا كل أسباب، وهذه حقيقة التوكل، أعمل كل اللي عليكم، لكن قلت لنا في رسالتنا وأن قلوبنا تكون متعلقة إلا بالله. نعمل كل الوسائل باش نعينوك، ولكن اعتمادنا وقلوبنا كلها متجهة لله. نفس الشيء نقوله لك، خليك على ثقة بربي، والله ربي لن يسلمك، وربي ما يسيبكش الأعداء، وربي لن يذلك مهما كانت مآلك. حياتنا محددة من قبل ومصيرنا محدد من قبل، والمهم أن قمت بالشيء اللي أنت مقتنع به وبالشيء اللي كان واجب عليك. رسالتي إلى الحكومة العراقية، قيامك بإعدام يسري سوف يكون خطأ فادح، خطأ فادح قدام المولى سبحانه وتعالى، لأن أعدمت شخص بريء، لأن أعدمت شخص عندك عليه أفكار مسبقة ما حققتش معه تحقيق نزيه، ما وفرتلوش محاكمة نزيهة، ما وفرتلوش لسان دفاع نزيه. قيامك بإعدام يسري هو جريمة لن يغفرها لك الشعب التونسي والشباب التونسي. عدم نزاهتك في المحاكمة، استعجالك في تنفيذ الأحكام الإعدام هو وصمة عار في جبين كل رجل له سلطة في العراق. القيام بوقف تنفيذ حكم الإعدام والقيام بإعادة التحقيق مع يسري والتثبت من الأدلة الواضحة البينة في براءة يسري والبحث عن المجرمين الحقيقيين هو الشيء اللي شرفكم، وهو الشيء اللي المنتقين لابد باش تستعدوا به، هو الشيء اللي طالب به الشعب العراقي، هو الشيء اللي يفيد العراق ويفيد كل المسلمين. قيامكم بتنفيذ حكم الإعدام على يسري هو جريمة كبرى لن يغفرها المولى سبحانه وتعالى لكم ولأعبادكم. رسالتي إلى الشعب التونسي، هناك تحركات كبيرة قايمين بها رجال وهيئات صالحين في تونس، قايمة بها عمادة المحامين، وقايمة بها كثير من الهيئات كما اللجنة التونسية للدفاع عن المساجين السياسيين. وقررنا القيام باعتصامات في تونس، اعتصامات يعني متنقلة. أول اعتصام باش نقوم به يوم الخميس 14 جويلية أمام مقر اللجنة التونسية للدفاع عن المساجين السياسيين، ثم باش نقوم باعتصامات أخرى، باش نقوم باعتصامات في صفاقس في الاتحاد العام التونسي للشغل، سوف يحدد إن شاء الله التوقيت لاحقا، ثم باش نقوم باعتصامات أخرى في كل المدن التونسية، واعتصامات أخرى أمام الهيئات الصليب الأحمر، واعتصامات أخرى أمام وزارة الخارجية. اليوم صباحا كانت لي لقاء في وزارة الخارجية مع أحد المديرين، ورفعت له المطلب هذا مطلب بسيط، يدعو وزير الخارجية إلى تكليف محامي يرفع مطلب إلى وزارة العدل العراقية بوقف تنفيذ الأعدام. فيقول لي الموظف هذا أن الوزير مسافر لمدة 4 أيام، وأنه مش ممكن يتلهى في المسألة هذه في الوقت الحاضر. قلت له لو أنت عندك حدود وظيفية هذا من حقك أنت وإلا مديرك، لكن أنا كولي، أنا كفرد من الشعب التونسي الساعة بحسابها. ولدي يسري يمكن يعدم في أي وقت،
أنا ما عندي حتى حدود تو باش نقوم بها أن نكلم الوزير، أن نقابل الوزير الأول، أن نقابل الرئيس، وأدعوهم أن يقوموا بواجبهم نحو يسري ونحو كل التوانسة ونحو كل الشباب التوانسة. ندائي إلى وسائل الإعلام وإلى الأخوان الصحفيين، بصراحة الكثير منكم تعاطف مع يسري، والكثير منكم تبنى قضية يسري، نحب هنا نشكرهم، والكثير منكم لحد الآن مازال ما سمعش. أنا نقول لكم أن وقوفكم مع مسألة يسري وقضية يسري هو وقوفكم مع الثورة التونسية، وهو وقوفكم مع طموحات وآمال وآفاق الشباب التونسي. يسري بعث لي رسالة وصلتني أخيرا، وصلت لي اليوم من الصليب الأحمر. الرسالة هذه يقول أنه هو قاعد يتقلب في نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى، وأن أعداءنا ما يجبوش ينقصونا ولا لحظة ولا دقيقة من عمرنا، وأن الأعمار بيد الله، وأن نتخذ كل الأسباب باش نمنع تنفيذ الأحداث، ولكن أن نكون قلوبنا وتوكلنا إلا على الله سبحانه وتعالى. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.